عليكم البنات، مرحبا بكم على قناة شيوات كاري كاري. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة دائما ان شاء الله. دائما تنتوحشكم، وما نساوش تاني حتى الشباب المولوعين بالطبخ اللي متبعيني وتحفزوني، تنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم. اليوم وصفة جديدة، ملوي معمر بالكونفيتير واللوز افيلي والشوكولا، تيجي رائع لا في الشكل ولا في المذاق. تنتمنى الوصفة اليوم تعجبكم، وبالخصوص المبتدئات غادي نديرو مرحلة بمرحلة باش تنجح معكم الوصفة 100%. حتى الحادقات تبارك الله عليكم. تنتمنى تتبعوا معايا هاد لا فيديو وبقاو معايا في المقادير والطريقة. عندنا في المقادير نص كيلو ديال الدقيق من نوع جيد، دقيق ديال الفورس، دقيق الفورس. عندنا كاس ديال فينو، دقيق السميد. عندنا خماره من نوع 8 غرام. عندنا 2 كيسان ونص تاع الماء ديال الروبيني. عندنا 2 معالق كبار ديال الزيت المائده، شويه ديال الملحه، وملعقه كبيره ديال العسل. نبداو على بركه الله. حطينا الدقيق الفينو، غادي نديرو خميره الحلويات 8 غرام، ملعقه ديال العسل، ملعقه كبيره ديال العسل، شويه ديال الملحه، عندنا 2 معالق كبار ديال زيت المائده، غادي نخلطو بالماء 2 كيسان ديال العنبه ونص. بسم الله. على حساب الدقيق، على حساب كاين اللي تيشرب كاين اللي ما تيشربش، عينكم ميزانكم. تنجمعوا العجين، ما تتكونش قاصحه وما تتكونش رطبه ثاني بزاف، خاصهاش تكون رطبه بزاف وما خاصهاش تكون قاصحه. نزيد واحد شويه ديال الماء. اللي بغى يعجنها في الصباح ويخدمها في العشيه اللي ضيق الوقت، غنخليها انا غير واحد نصف ساعه. كما شفتوا غير جمعناها، ما غندلكوهاش بزاف. غادي نديروها في الكيس بلاستيكي
ضروري كيس بلاستيكي. وغادي نخليوها مده كافيه. انا غنخليها نصف ساعه، نتوما خليوها ساعه 2 سوايع. كل ما ارتاحت العجين كل ما احسن. غادي نتلاقاو من بعد ان شاء الله. هذه هي العجينه ديالنا البنات بعد ما ارتاحت لينا. نحيدها من البلاستيكه كما كتشوفوا. ها هي كيف ولات، ولا دلك لا والو، ما دلكتهاش، محتاجه تشدك. غادي نقسموها. نقسموها ل8 الكرات بهذه الطريقه هذه، بهذا الشكل. غادي نجيبو لاطو فاش غنحطوها. غادي نلويوهم كاملين، نبقاو مستمرين في هذه العمليه تنلويو الكويرات اللي عندنا كاملين. بعد ما شكلنا هاد الكرات كيف ما تشوفوا، غادي نجيبو بلاستيك غذائي وغادي نغطيوهم وغادي نخليهم يرتاحوا واحد تقريبا ربع ساعه هكاك. ربع ساعه تقريبا. مثل تشوفوا تنغطيوهم ونخليهم يرتاحوا. غادي نخليهم يرتاحوا تقريبا ربع ساعه وغادي نرجعوا ان شاء الله تشوفوا معايا الكماله ديال الملوي ديالنا. بعد ما ارتاحت لينا العجين ديالنا كيف ما تشوفوا، خلينا واحد ربع ساعه. واللي عنده الوقت مع ضيق الوقت مع التصوير ما خليتهاش بزاف، ولكن نتوما خليوها نص ساعه، خليوها اللي بغيتو باش ترتاح على خاطرها. تنوجدوا الزبده، تندوبوا الزبده والزيت باش غادي نطرقوا العجين ديالنا، وشويه ديال الكوفيتير باش غادي نعمروا الملوي ديالنا بالكوفيتير والشوكولا، وشويه ديال اللوز ايفيلي. اللي عنده الكاوكاو واللي عنده اي حاجه متوفره في الدار. انا عندي اللوز ايفيلي محمره وعندي غادي نخدم به. غادي تشوفوا الطريقه ديال الملوي ديال الفران، تيجي هائل، تيجي زوين. بسم الله. غادي ناخذ جوج كرات ديال العجين، غادي نطرقهم بهذا الشكل هذا كما تشوفوا. غادي نديروا الزبده، غادي نديروا وحده فوق وحده
وغادي نخليهم على جنب، وغادي نمشيو للثانيه، الكره الثانيه، نفس العمليه. نديرو الزيت، نطرقهم واحد شويه بالزيت، تيجي زوين، تيجي رائع. واخا فيه واحد شويه الخدمه، ولكن ماشي بزاف، ما فيهش الخدمه بزاف كما، ولكن تيجي رائع. تبعوا معايا المراحل، خصوصا المبتدئات. تندير لكم مرحله بمرحله باش تبعوا معايا الفيديو ويصدق لكم اي حاجه تنديرها ان شاء الله. صدق لكم وردوا لي في الكومونتير. نخدموا الكرات، تنديروا وحده فوق وحده كما تتشوفوا. تندير الزيت باش تنطرقها واحد شويه بحال هكا. ندير الزبده بهذه الطريقه هذه، تندير وحده فوق وحده، تنخليهم يرتاحوا. لما كملت الكميه اللي عندي كامله، كما تتشوفوا تنخليهم على جنب يرتاحوا. وتناخذوا الاولى اللي درنا لها هكا، الاولى اللي درنا وحده فوق وحده، تنسرحوها بهذه الطريقه هذه. تناخذوا الزيت، تنسرحوها، تنوصلوها عند الاخرى. تنسرحوها مزيان. ملي تتكون العجين تتكون مرتاحه تتسرح لينا بسهوله. ولا ما كانوش واصلين الجوانب تنوصلوهم على بعضياتهم باش تجينا مسمنه وحده. غادي نسرحها على شكل مربع باش تجيني سهله، حتى في الطي تجيني سهله. غادي نسبحوها مزيان. تيبان لينا سطح العمل، تيبان لينا سطح العمل. كما تتشوفوا تنعرفوها راه تورقات لينا. غادي نطويوها بهذا الشكل هذا، وغادي نجيبو هاد الجهه هنا نديرو الزبده،
بهذه الطريقه هذه. وغادي نحطوها على جنب ترتاح، نخليوها ترتاح. من ما كملنا الكميه اللي عندنا كامله كما كتشوفوا، غادي نطرقها بالزيت. تنديروش الزبده، تنديروا الزيت باش يسهل علينا التوريق ديال العجين. كما تشوفوا تتمشي معنا العجين بطريقه سلسه وسهله. ماشي جيت لكم خليو العجين ترتاح، كون قد ما ارتاحت قد ما تتكون مزيان. تتورق لينا بسهوله. تنوصلوا هاد الجهه هنا بهاد القنت هذا، تنقادوهم وتنخليوها ترتاح. وبين ما كملنا غنبقاو مستمرين على هاد العمليه كيف ما تشوفوا حتى نكملوا العجين اللي عندنا كامله. وغادي تشوفوا معايا المرحله الثالثه. انا ما تنبغيش نقطع الفيديو، تنبغي ندير مرحله بمرحله باش يشوفوا معايا المبتدئات، باش تتبع معايا وتصدق ليها وتنجح ليها الوصفه 100%. وتنتمنى تعملوا بحال الطريقه هذه، راه تيصدق وتيجي هائل وتيجي زوين. نديرو الزبده كيف ما تشوفوا، نفس العمليه اللي درناها في الاولين تنديروها في هذه كما تشوفوا في الفيديو. شوفوا امامكم. وتنخليوها ترتاح، ضروري نخليوهم يرتاحوا. بعد ما كملنا الكميه اللي عندنا كامله تنجيبوا الملويه الاولى، العجين الاولى اللي طرقناها وصايبناها، هي اللي تنبداو بها، هي الاولى. تنزيدو نسرحوها مزيان. تنزيدو نسرحوها كيف بهذه الطريقه هذه. تنزيدو بحال تنطولوها تطوال لينا، كل ما طوالت كل ما رققت عندنا العجين.
بهذه الطريقه هذه. تنجيبو ملعقه تنديرو الكونفيتير بهذه الطريقه هذه. تنديروه بشكل طولي. كيف ما تتشوفوا، وعندنا اللوز ولا الكاوكاو ولا اللي بغيتو تنديرو فوق هذيك وتنبداو نلويو بهذا الشكل هذا. تنلويو لويه مرخيه وتنلويوش، تنعرضوا واحد شويه باش تجي اللويه مقاده. تنلويوهاش مزيره، تنلويوها بهذه الطريقه هذه. تندخلوا الجوانب، تنحطوهم يرتاحوا، تنحطوها ترتاح. تنمشيو للثانيه اللي درنا، نمشيو للثانيه كما تتشوفوا. تنجروها شويه، تتجر لينا كيف ما درنا في العمليه الاولى. ندهنوا واحد شويه الزبده، ها واحد شويه ما نكثروش. وتنجيبوا الشوكولات وتنعمروا به، تنحطوه بهذه الطريقه هذه. تا هو الشكل طولي. انا وريتكم جوج، اما بالشوكولات اما بالكونفيتير، نتوما الاختيار ديالكم. والوليدات تعجبهم الشوكولات بزاف، داكشي تنضطروا نديروا الشوكولا. تنبقاو مستمرين به. بهذه الطريقه هذه كيف ما تتشوفوا. تنكملوا الوسط ديال الملويه كامل بالشوكولا. وتناخذوا لوز ايفيلي وتنديروه فوقه، وتنبداو نلويو بشكل ما تنكرزوش عليها كما تتشوفوا الطريقه هذه.
تنشدوا الجوانب تندخلوهم بهذا الشكل هذا، تنحطوها ترتاح، وتنبقاو مستمرين على هذه العمليه تنكملوا اللي عندنا كامل، الكميه اللي عندنا كامله، ونرجعوا نشوفوا نخليهم بين ما ارتاحوا. بعد ما سالينا الكميه اللي عندنا تنسرحوا الملويه بهذه الطريقه هذه. ما تنسرحوهاش بزاف كاع، شويه، ماشي تنرقوها بزاف، بحال هكا بهذا الشكل هذا. تنجيبوا اللاطه اللي غندخلوها الفران، تنكونوا سخنا الفران على درجه حراره عاليه، وتندخلوها وغتشوفوا معايا بعد ما طيب ان شاء الله. غادي نكملوا الكميه كامله وغتشوفوا معايا بعد ما طيب ان شاء الله. بعد ما خرجناه من الفرن، ها الشكل ديالو كيفاش يجي مع سخون. الكونفيتير من الفوق تنزوقوا به، وتنديروا الكاكاو او اللوز كما قلت لكم. هذا هو الشكل النهائي ديال وصفه الملوي ديال اليوم. تنتمنى تنال اعجابكم وطرقكم. كيف ما تشوفوا الشكل ديالو تيجي رائع، ونكون خفيفه على قلوبكم. ما تنسونيش من بارطاج مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده على الجميع، وتفعيل الجرس ولايكات. غادي نخلي لكم في صندوق الوصف الباج ديال الفيسبوك ديالي. نتلاقاو في لا فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. تبقاو على خير.